السلام عليكم متابعي الكرام، ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو على خير وبأتم صحة وسلامة يا رب. اليوم عندي معكم هذا النوع من الخبز، ان شاء الله ينال الرضا ديالكم وتزينوا به المائدة ديالكم ان شاء الله. خبز عادي كما كنخدمو، غير هي كتكون طريقة شوية مختلفة. ودابا غنتقلوا المواد اللي كنستعملو. هنا عندي واحد 2 زلايف ديال دقيق القمح اللي منخل، ما فيه لا نخاله لا حمرا لا حتى حاجه، صافي. هنا عندي زلافه الفورز وزلافه الفينو، وعندي واحد المعلقه ونص ديال الخميره، 2 معالق السكر والملح حسب الذوق، والماء دافئ بعد الشيء لان دابا الحال سخون. الماء كيكون دافئ غير واحد شويه. انا غنكب الماء على الخميره اللي عندي، نخليها تفاعل واحد شويه، ومن بعد غنبدا نخلط في العناصر كاملين. الاحسن تكون هاد العجين تكون مطلوقه واحد شوي، لانه عندنا الفينو مع الوقت كيبدا يقصح لينا في العجين، لذلك نخليوها مطلوقه واحد شويه وغنعطيوها واحد الوقت ديال الاختمار. يعني خلطيها وغطيها وسير كما العاده. دابا راه سائر النساء اللي كيعجنوا كيعملوا هاد القضيه هادي، كيخلطها كتغطيها كتمشي تقضي حاجه اخرى وعاد ترجع، وبهكذا كيطلع لينا الخبز غزال. هنا غنخلط التخليطه الثانيه، وهنا السر اني كنستعمل الزيت. دابا غادا ندلكها بالزيت في العوض اللي غادا ندير الماء. غنبدا ندخل ليها الزيت بشويه تقريبا واحد نصف كاس ديال زيت الزيتون، وندخل ليها ديك نص كاس غير بشويه حتى كتشرب لي ديك الكميه ديال الزيت، باش كتجينا ديك العجينه رطبه ومفشفشه وما كتلصقش في اليدين مع التدليك اكيد بعض الشيء. يعني ندلكو على حسب، ندخلوا لها هذاك الزيت وصافي. كما شفتوا كندخل الزيت بشويه كنجمعها، كنعاود ثاني نرش ليها الزيت عاوتاني، وهكذا الى اخر المطاف. هنا غادا ندهن الانيه اللي غادا نخمرها فيها، وغادا نغطيها وغنخليها على جنب، ونمشي نقضي شغالي اللي بغيت حتى كيتضاعف ليها الحجم ديالها، وعاد غنبدا نقوم بعمليه التقريص اكيد. هنا غادي نلول بهذا العجين. شفتوا دوك الفقاعات اللي كيدل على ان العجين راه خدات حقها من الدلك. هنا غنبدا نشكلهم على شكل كويرات متوسطه، ماشي صغيره بزاف ماشي كبيره، وانتي حسب الذوق ديالك، بغيتي حتى صغر من هكذا او كبر من هكذا ماشي مشكل. وغنستفهم في الطاوه اللي غندخل الفران. ديك الكميه اللي عملت عطاتني 7 خبزات. هنا غادا نغطيها وغنخليها كترتاح واحد مده 15 دقيقه هكذاك، ومن بعد غنكمل معكم التزيين. يعني باش غنزين هاد الخبزات ديالي باش غيطيبوا مزينين هكذاك. هنا غنقرصهم غير واحد شويه، قرصي غير واحد شويه، باقا مازال غتم عمليه التقريص من بعد. وغندهن هنايا عملت واحد البيضه كامله وصفرت البيض وواحد شويه الخل باش تحيد لينا ديك زفوره البيض. وغندهن هاد الخبزات اللي عندي كاملين، وهنا غنبدا كنضغط عليها بالاصابع ديالي، كنشكل فيها بهذا الشكل هذا.
كتبقى يعني اختياريه هذه. بغيتي ديري شي شكل اخر ماشي مشكل. انا بغيت هكذا، بغيت دوك الخبز ديالي يجيو هكذا مقبين ويجيو بهذا الشكل هذا. ومن بعد عندي واحد المزيج ديال الزنجلان الابيض والاسود والزنجلان العادي ديالنا الاصفر، هما اللي غادي نزين بهم هاد الخبزات ديالي. وغندخلها الفران مباشره، ما غنعطيها لا وقت لانها واخده حقها من الاختمار. غندخلها الفران مباشره على درجه شويه طالعه، تقريبا 200 درجه. وغنقابلها طيبتها من التحت وبعدين هبطتها من تحت النار، وطيبتها عاوتاني من الفوق، والنتيجه صارت بحال هكذا. خبيزات رطيبين زوينين، ماشي قاصحين ما حتى حاجه. وكنتمنى ان شاء الله ينال الرضا ديالكم هذا الفيديو، وما تنسونيش من الدعم ديالكم، من اللايك، من الاشتراك، وواحد التعليق زوين بحالكم. ونتمنى لكم دوام الصحه والسلامه يا رب. الى اللقاء.